السلام عليكم اخوان متتبعي القناة ام ايه وعبدو. نحن الان في حدا واحد الضريح ديال سيدي محمد عبد الله الغزواني، معروف مول القصور، اللي هو هذا هو الضريح ديالو. Alors اللي بغيت هنا من الاخوان واللي ثار لي انتباه هنايا هو واحد جوج القبوره. بغيت اخوان مراكشيين بالاخص الى عندهم شي معلومة عليها يعطيوها لنا. هادو هما، هادو ها هما، كاين جوج قبوره هنايا، هما هادو. كاين الخلف ديال الضريح، القبوره ما عرفتش ديال شو، تيبان لي بانه قبوره ديال الصغار، ربما حتى داك.